السلام عليكم، مرحبا بالجميع. اري والحقره، تعرفوا اغنية تاع ماني ماريك مريت، تعقلوا لها هذيك. اما انا ماني ماريك مريت لي وفي اري. مرحبا بالجميع خوتاتنا. قبل ما نبدو عندي واحد deux modèles بين نحيهم، هيا اللي جات ودات بصحتها. عندي هذا الموديل رايح robe salopette شابه بزاف، تجيبيها بالشوميز تاعها، كانت دير 260 الف، اليوم فطور 150 الف. باقي واحد الحبيبات، باقي حبيبات تما ت profiter. نحلو على 9 pile، نبلعو على 12 ونص الوحدة، سياحي بالله الوحدة 12 ونص بقى وين ونص و10 بقى ما يزيدكش والو. سياحة اليوم نبلعو الوحدة، اليوم خميس هاك هذا الاربعاء ما غدوه ثاني نبلعو الوحدة، والجمعة نبلعو الوحدة. هذه دارت 260 الف، غادي نبيعوها ب 150 الف. هذه راني مشرجي في رمضان normal تخلع. هذه 260 غادي نبيعوها ب 150 الف. هذا الموديل الاول، وعندنا هذا الموديل الزوج ثاني كتدير 260 الف، غادي نبيعوها 250 الف. بقاو لنا حبيبات رحي اللوز، طبق السوق، طوي الملف، اللي حج حج واللي عوق عوق. مرحبا بالجميع. عندنا هذه الروبه ثاني تاع 220 الف، غادي نديروا لها ان شاء الله باذن المولى تعالى 150 الف ثاني، 150 mille. سجيده شابه هميه هذه، نظرا للمجهودات الجبارة ونظرا la clientèle الزينة اللي جات زارتنا في رمضان. ارواحوا نقلش خواتاتنا، اي gagnant gagnant، رابح رابح في الدنيا، وكاش خسارة باذن المولى عز وجل. donc اطلق يروح، اطلق خواتاتك يلبسوا 150 الف. ماشي سمتها هذه، غير انا قلت شا قلت في هذا رمضان ما فرحتش خواتاتي، malgré que انا فرحتكم، بس بغيت ندير هده بلا مقرود تفرحهم. بلا مقرود تفرحهم. اي قلت انا معليش خير quelques modèles ندير هما déjà في رمضان ما كاش promotion. انا قلت نخير غير 3 4 les modèles هكا ريق الامر وصاي. هذه دارت 150 الف، les couleurs تاعها هما كاع شابين، موديلات روعه. donc مرحبا بالجميع. اريال يحييكم اينما كنتم. هذا موديل، وعندنا هذا الموديل ثاني غادي نديروه لكم ثاني ب 150 الف، 150 mille تاع لاستيك. ها هو السام شباب بزاف، يدير 150 الف، 150 mille. مرحبا بالجميع. سجيده شابه هميه روعه. donc ارواحي ت profiter l'occasion، بضاعة تاع عيد هذه تلبس مع الاسدال، تتلبس مع لا كاع لواس ما هو كيقولوا له الاخر، كاع تلبس مع. هذه دارت 150 الف. زيد عندنا هذا الموديل تاع ال cordon 150 الف، 150 mille. les couleurs تاعها راه مسيحه، ها مالا les couleurs تاعها ثاني 150 الف. هذوك كانوا يديروا 220. ماشي promotion ولا لا، هذه غير هكا بانت لي، بغيت ندير هدا لخواتاتي. donc بالك غدوه ما غتجو تسقسوا عليهم، الا كانوا كاينين يولوا ال prix تاعهم normal. donc هذه la promotion الا قعدت السلعة حتى للسبت ان شاء الله، ما قعدت السلعة اللي حج حج واللي عوق عوق. ها مال تاع ال cordon هذه دارت 150 الف، 150 mille. مرحبا بالجميع. ارواحي ت profiter l'occasion، هذه ما تلقيهاش في رمضان، الناس profiter في رمضان، حنا نعاونوا في رمضان. هيا هذه 150، زيدني هذه سياحة، روح رحي اطحن اطحن تاع 190 ثاني، ديرها له 150، 150 الف. les couleurs ثاني كاع شابين، ملايه هميه هذه تاع 200 تاع 190 الف، راهي دايرة ب 150 الف، 150 mille. وتحلى الحياة مع اري. بقات لي واحد الجلابه هنايا تاع 180 mille، هذه السياحة نيشان. هيا بقاو غير حبيبات لافا، bye bye. مور العيد هضره الجديد la classe الهمه مور العيد. هيا بقاو هادو حبيبات تاع الجلابه، شحال نديرو لهم هادو السياحة؟ 150 ثاني، روح 150 mille. بقاو غير حبيبات، بقاو غير حبيبات صاي، هادو بقاو غير حبيبات 150 الف، 150 mille. زيد سياحة كملوا في 150. اروح تروح اروح اروح les blazers، بقاو لنا حبيبات، les حبيبات تاع les blazers. ها مالا ها البلازر شحال كان يدير؟ ها روح سياحة شحال كان يدير بلازر؟ 2 ملايين و800، غادي نديروه 1,5 مليون. روح ثاني حبيبات تاع بلازر 150 mille، 150. هاكي حبيبات خواتاتنا، حبيبات هادو تاع هادو ماشي ديروا لنا عليهم من مشاكل ومنا وكاع. اما الحبيبات راهم باقيين درناهم ب 150. هذه قلت لك ماشي promotion ولا راني نقول لكم تاع ارواح ولا هادو اللي جات مرحبا و600 الف مرحبا. عندنا هذا ال ensemble ثاني، هذا بقينا فيه غير في الروج، بقاو حبيبه ثاني الحبات كان يدير 350 mille، شحال درنا لهم سياحة؟ 200 الف. روح 200 mille، ها 3 pièces 200 mille، بقاو ثلاث حبات مرحبا. هادو اللي نقولوا نعاود، هذه ماشي promotion، ثلاث حبات تما ماشي تجي تجري مع هذه. مانيش نقول لك خلي الماعين ورواحي ولا لا، هذه راكي فايته par hasard دخلي، انا مانيش نهيش فيكم ونجيب فيكم بالسيف. هادو اللي كانت قريبه الحانوت تجي باش ما تضيعوش وقتكم وما تقولوش منا وحشاها لنا ومليح. ايوا اروح سياحة صاحبي. ارواح غادي ندخلوا في الحديد، ارواح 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 ارواح، غادي ندخلوا في الهمه، غادي ندخلوا في الشان. اي خواتاتنا بضاعة تاليه، الحلقة الاخيرة تاع ال deux pièces ات، ça y est عيتونا، بنريحوا، بنروحوا نديروا الكاطو. هيا سي عشان دير كاطو تاعك. انا سفنج. هيا الباتمان، هيا l'arrivage تالي خواتاتنا، ça y est يزي، خلونا نريحوا. تاع ال brodé تاع 320 الف متوفرة من جديد للمرة الاخيره، للمرة الاخيره. هاي ال noir تاعها اللي مازال ما شراتش، هي 320 mille تاع arrivage تالي. ها arrivage تالي. باذن الله عز وجل l'arrivage تالي، ça y est c'est bon. السلعة دروك الصفا والنيه، كاع هكا راكم تشوفوا الناس دروك كيتصفي وانا نجيب في جديد، ب risquer معاكم ونجيب في جديد. هاي l'arrivage التالي تاع باتمان اللي تجي هنايا، قرب شو عندي، قرب اللي ما يعرفوهاش، اللي تجي هنايا مخيطه، بضاعة تاع عيد هميه شابه بزاف. اولا تيكاش تاعها هاي فيها ال brodé هنايا، ال brodé عند اليدين داير 320 mille، 320 الف. عندنا الملايه l'évasé، ملايه l'évasé تاع deux pièces بيها بالشال تاعها ثاني، ça y est la fin، la fin تاع la fin، 340 mille. هذه دير 500 تباعوها 500، 550 باعوها. هاي ها كي تجي هيا 350 40 mille، 340 الف. les couleurs تاعها كاع متوفرين، هذه تجيب بيها بالخمار تاعها. هيا لا خواتاتنا ما تراطوش l'occasion، رانا في la fin، c'est bon. دخول موديل جديد كليا، الناس ترحي، حنا نرحو ونجيبو جديد، ça y est هيا نرحو ونجيبو جديد. خواف رزقه قليل. هذه deux pièces في الجيلاتين، روعه تاع الروعة تاع الروعه. دور عندي بين نهضر، موديل هذا نقي لواحد الدرجة تخلعي، finition تاعه ما شاء الله. هذا ال prix دار 350 mille، كنت قادر نبيعه اكثر parce que modèle finition حتى تنخلعي. جيلاتين جيبي كاع اللي راكي تاكلي عليه وما يطيرش. جيلاتين من الفوق للتحت، épinglé هنايا، شابه بزاف طويله، وجيلاتين هنا تبدل، داير 350 mille، 350 الف. مرحبا بالجميع. ولا موديل همه، modèle la classe. هي البضاعة تاع العيد الاخيره، اللي حجت حجت واللي عوقت عوقت. شحال رانا سياحة اليوم؟ شحال رانا في الهضر؟ شحال؟ ça y est quatre، ما باقي والو، ça y est. quatre. موديل اخر ما يزيدش يدخل هذا، دخل في البياسه واحدة تاعو، هذا deux pièces شباب بزاف. ال prix غير تم، هذا دار 280 الف، 280 mille. فيها débardeur داخل وفيها manches à fleuris شباب بزاف بال galon تاعه ب la guipure و gilet. les couleurs تاعها ثاني كاع زوينين. عندنا فيها في ال bleu roi، هذا ال bleu roi تاعها. عندنا فيها يا الله، عندنا فيها في ال blanc، هذا ال blanc. عندنا فيها في ال vert، ال vert ماشي داك الباسل، un vert شباب بزاف. هذه ال prix دار 280 mille. شحال وصلت دقيقة؟ 8. 8 minutes normalement كملنا السجدات، كملناهم. الجيلي اللي سقسيتونا عليه، الجيلي راه عاود توفر. ها ولا شحال السياحه؟ 200 mille. 200 mille، 200 الف، 200 mille. gilet بجميع الالوان تاعه بال galon جديد، ça y est. ايا مرحبا بالجميع خواتاتنا، رانا في مرافال صوفي زبيده عند la mairie تاع سيد السنوسي. حاجة واحدة اخرى ثاني سياحه، ضروري تشوف هادو هنايا كاع سموه كاع هادو، غتشوف فيهم هادو كاع الشوميز هادو كاع. كاع الشوميزات هادو اللي بقاو سياحه. غتشوف هادو الشوميزات كاع شحال دير لهم سياحه؟ شحال دير لهم؟ 280. دير لهم 100000، ça y est 100000. هذه ماشي promotion، هذه غير راكي فايته ولا هذه مانيش نقول لك لا راجلك قول لهم ما تصليش تراويح وديني بالسيف، ما كانش quantité على بها مانيش نهيش فيكم. تما غير اللي يسكنوا منا جوارين لا راكم جايين بكري منا باش تقولي لي لا جبتنا وما كاش la quantité. انا راني نقول لك ما كاش la quantité. ال chemise دارت 100000، البلازر دار 150، les robes هادو داروا 150. تربحوا وتشريو معايا زاد. طاجا نقبل commentaire الدعاء. الله يسهل عليكم. واه ايه خواتاتنا راكم ريكلاميتو لي بزاف على هذا. هذا ماشي خاتم في الشاهد، انا ماشي قارون، انا ماشي فرعون ندير خاتم في الشاهد. هذه سبحه الكترونيه، تقبل الله منا ومنكم. ها ça y est خواتاتنا، donc خلونا من الهضرة والهضره اللي تجرح. السلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، صحة فطوركم، تشاو.